إذا كان MB5 هو ملك المدافع الرشاشة في القرن العشرين، فيجب أن يكون تاج القرن الحادي والعشرين هو مدفع رشاش MBX. يتميز بتصميم معياري جديد، ويمكن استبدال البرميل لإطلاق ذخيرة مختلفة، كما أنه متفوق إلى البنادق الرشاشة المعاصرة. رشاش MBX عبارة عن سلسلة من المدافع الرشاشة التي أطلقتها شركة SIG في عام 2013 عندما تم تقديم F1HK مفهوم المدافع الرشاشة إلى فاصلة BDW. أطلقت SIG مدفع رشاش عيار 9 نجمة 19 ملم. نقطة بيعه ليست في BDW بل في معمارية. تم تجهيز مدفع رشاش سيمبس قياسي بعقب قابل للسحب، بطول أقصى يبلغ 580 ملم، وطول برميل يبلغ 166 ملم، ووزن مدفع فارغ يبلغ 2.1 كيلوغراما، ويمكنه تحقيق أقصى معدل إطلاق نار يبلغ 850 طلقة في الدقيقة، وأقصى مدى فعال يصل إلى 370 مترا. الآلة الأوتوماتيكية بها وضعان: نصف آلي وآلي بالكامل. الإصدار المدني العام هو شبه آلي. كانت رشاش MBX عبارة عن عائلة أسلحة منذ ولادتها. في بداية تصميمها كانت هناك 5 طرز قياسية: برميل قصير، مسدس، همس صوت، وكاربين. أكبر ميزة في مدفع رشاش MBX هي تصميمه المعياري، والذي يمكن تحويله إلى أسلحة نارية عن طريق استبدال واقيات اليد المختلفة ومكونات البرميل والسبطانة. من الناحية النظرية يمكن الجمع بين 30 نوعاً مختلفاً من الأسلحة، ولا توجد أدوات مطلوبة أثناء التحويل. يمكن تنفيذها حتى في البرية. تسمح طريقة استخدام فكرة التصميم المعياري إلى أقصى الحدود MBX بالتكيف مع بيئة ساحة المعركة المتغيرة، وهي مناسبة للاستخدام كقناص في قتال الشوارع وكسلاح ناري احتياطي للرماة الدقيقة. في الوقت نفسه يمكن MBX أيضاً تغيير البرميل واستخدام رصاصات مختلفة. ومسدس بارابيلوم عيار 9 ملم، ورصاصة سميث أوند ويسون مقاس 10.16 ملم، ورصاصة طراز SIG مقاس 9 ملم، وهاتان الذخيرتان أقوى. والسرعة الأولية أعلى، وتأثير الإيقاف هو أكثر وضوحاً، فهو يعوض إلى حد ما معضلة المدفع الرشاش. فعلى الرغم من ارتفاع معدل إطلاق النار، إلا أنه من الصعب القضاء على العدو. بالإضافة إلى ذلك يعد النوع الأوتوماتيكي الموجه بالغاز الخاص MBX ميزة رئيسية أيضاً. النوع الأوتوماتيكي الموجه بالغاز المستخدم عموماً في المدافع الرشاشة هو نوع الترباس الحر، بينما يستخدم مدفع رشاش MBX بندقية عامة ويستخدم نوعاً أوتوماتيكياً موجهاً بالغاز. بكل بساطة يتم استخدام غاز العادم الناتج عن احتراق البارود لدفع الترباس إلى الارتداد وإكمال سلسلة من الإجراءات مثل طرد القذيفة واستعادتها. الترباس الحر لأنه قفل القصور الذاتي، وبالتالي فإن قوة القفل ليست كافية، ودقة السرعة الأولية لنطاق الرصاصة ضعيفة أيضاً. وقفل الترباس الدوراني قوي جداً وينتمي إلى القفل الجامد، بحيث يمكن لغاز البارود يمكن الاستفادة منها بالكامل. بالإضافة إلى ذلك ارتداد غاز البارود للترباس الحر الذي ينتقل مباشرة بواسطة الترباس إلى الزنبرك والإطار، والارتداد كبير يحتوي الموجه بالغاز زائد القفل الدوار على المزيد من الغاز لدفع المكبس. يقوم المكبس بتشغيل الترباس، وللترباس حركة فتح دوارة، لذلك سواء كانت طلقة واحدة أو لقطة مصطرمة. دقة MBX وسرعة الكمامة وقوة الارتداد أفضل من البنادق الرشاشة التقليدية. بالإضافة إلى ذلك فإن استخدام نوع MBX الموجه بالغاز يساعد أيضاً في تغيير العيار. يتطلب مفهوم تصميم MBX إطلاق 3 رصاصات مختلفة، وتكون قوة 3 الرصاصات هذه مختلفة تماماً. إذا كان استخدام الترباس الحر يحتاج آلية 3 الترباس المختلفة الجودة، يتم تحديد هيكل جهاز الاستقبال، ويتم تحديد شكل المقطع للترباس بشكل أساسي. يمكن أن يؤدي تغيير جودة الترباس فقط إلى تغيير طول الترباس، والذي سيتضمن تغييرات في موضع جهاز الإرسال. سيكون التصميم مزعج للغاية. يمكن تعديل الأسلحة النارية الموجهة للغاز عن طريق تعيين أقطار ثقب توجيه الغاز المختلفة وفقاً لعيارات مختلفة وأطوال برميل مختلفة، بحيث بعد استبدال البرميل يمكن أيضاً أن تتطابق معلمات هيكل توجيه الغاز مع الرصاص الذي تم إطلاقه. تصميم مقبض السحب MBX، وعالقة المجلات، وزر تحرير تعليق البندقية الفارغة، وآلة سريعة وبطيئة وغيرها من التحكم يتوافق مع فاصلة M16. وبالنظر إلى عادات المستخدم، تم تجهيز MBX في يسار ويمين جسم البندقية بآلات سريعة وبطيئة، وعالقة المجلات. ومن أجل ضمان سلامة المستخدم، فإن مقبض السحب الخاص MBX على الرغم من أنه يقع في نهاية جهاز الاستقبال العلوي باسم فاصلة M16، إلا أن الشكل على شكل حرف فاصلة T، وهناك بطاقة لسحب وضع المقبض على كلا الجانبين.
لمنع المستخدم من الإصابة عن طريق سحب المقبض قبل وبعد إطلاق النار. ويتم تثبيت الجزء العلوي من مدفع رشاش MBX بسكة تكتيكية. والجزء الأمامي والخلفي مزودان بمشهد خلفي قابل للطي منبثق ومشهد أمامي متصل بالسكك التكتيكية. بالطبع يمكن أيضا تثبيت مشاهد إضافية على السكة التكتيكية، مثل البصر العاكس أو الرؤية الليلية والتصوير الحراري، بينما تستخدم 3 شرائط على كلا الجانبين وأسفل الحاجز الأمامي لتركيب مصابيح تكتيكية أو مقابض أمامية. مطابقة للقضبان. من بين إصداراتها المحسنة الأكثر توازناً هو المدفع الرشاش MBXK من نوع البرميل القصير. مثل جميع MBX هو أيضاً معياري، مما يسمح باستخدام مجموعة متنوعة من واقيات اليد وأطوال البرميل. ويمكن تجهيزه بكواتم صوت، والتي تنقسم إلى إصدارات أوتوماتيكية بالكامل وإصدارات شبه أوتوماتيكية. كما تم تجهيز إصدار ما بعد عام 2019 بقوس قابل للطي فاصلة 6 مما يسمح له بالطي إلى حجم أكثر إحكاماً. ولديه إمكانية تشغيل التصوير دون فتح القوس القابل للطي. من حيث المظهر، مدفع رشاش MBXK هو نسخة مصغرة من النموذج الأساسي MBX. إذا تمت إزالة مجلة المخزون، فإنه يبدو كأنه مسدس كبير. أكبر اختلاف عن النموذج الأساسي هو طول البرميل. طول البرميل MBXK يبلغ 114 ملم، بينما يبلغ طول برميل النسخة الأساسي 203 MBX ملم. بفضل الجمع بين برميل جيد الصنع وبيئة عمل ممتازة وزناد جيد جدا، فإنه يتمتع بدقة عالية جدا عند من 23 إلى 46 مترا. وعندما يتم إضافة كاتم الصوت، سيكون هناك ثلث كاتم الصوت داخل واقي التعليق، وثلثان آخران في الخارج. يمكن أن يكون اختيار كاتم الصوت هو ووفمان أو XBN 9، والذي سيكون سلاحا دفاعيا منزليا سيحل محل البندقية. كما ذكر أعلاه أن برميل المدفع الرشاش MBXK أقصر، وستكون القوة أصغر من النوع الأساسي نسبياً. ولهذا السبب يمكن استخدام المدفع الرشاش MBXK للدفاع عن المنزل. ومن المرجح أن يظهر المدفع الرشاش عيار 9 ملم مفرط الاختراق عند استخدامه. والإفراط في الاختراق هو الإشارة إلى الذخيرة التي تستمر في الطيران بعد اختراق الهدف. ومشكلة الإفراط في الاختراق هي أن القذيفة تخترق ثقب اختراق في هدفه، بدلاً من نقل كل طاقة القذيفة إلى الهدف. سوف تمر المقذوفات المفرطة الاختراق ببساطة عبر هدفك، وتستمر في الطيران إلى الأمان لسحب الطاقة المتبقية. والبرميل الأقصر على الرغم من أنه أقل قوة، ولكن تجنب حدوث اختراق مفرط وقوته في وضع الأسرة تماماً بما فيه الكفاية، حتى عندما يقترن بذخيرة الدفاع عن النفس. لن يتم تقليل القوة. اسم ذخيرة الدفاع عن النفس غير مألوف نسبياً. ربما تعتقد أن هذه الذخيرة مختلفة تماماً. في الواقع هذا هو التيار الرئيسي للذخيرة المدنية، والجميع على دراية بجميع ذخيرة الدروع، فقط بسبب انخفاض السعر للحصول على مكان. دور ذخيرة الدفاع عن النفس هو أنه بمجرد إصابة اللحم الأكثر ليونة، فإن طرف رصاصة البوليمر سيجعل القذيفة تتوسع، وبالتالي تنتج تأثير رصاصة الطرف الفارغ. عند استخدام مدفع رشاش فاصلة MBX يمكن دمجه مع فكرة من ساكسا. يمكن للقذيفة نقل الطاقة إلى الهدف في فترة زمنية أقصر، ولها تأثير توسع أكبر من الذخيرة الأخرى، وتجنب حدوث اختراق مفرط. الغرض من تصميم المدفع الرشاش MBX هو التغلب على المدفع الرشاش MB5 الشهير في السوق الأمريكية. لذلك من حيث الأداء هو في الواقع أقوى من المدفع الرشاش فاصلة MB5. يمكننا أيضا أن نسميه فاصلة MB5 بلس، ولكن البنادق التي أطلقتها سيكشو لها عيب شائع. أي باهظة الثمن يحدد تصميمها المتطور تكلفة MBX أعلى. وصل سعر الوحدة إلى $2000 أمريكي. حسناً، هذا كل شيء لفيديو اليوم. هل ستختار MB5 الكلاسيكي أم MBX الأغلى ثمناً بأداء أفضل؟ من فضلك اترك تعليقاً أسفل الفيديو. نراكم في العدد القادم.